مدام روميلي، صباح الخير. صباح الخير. انت كتحوسي؟ انا نحوس الحكومة تولي لنا ولادنا، الحقيقة تاع ولادنا، هذا اللي رانا نحوسه. ما رانا نحوسو لا على دار ولا على دوار ولا على حتى حاجة، نحوسو على ولادنا، la vérité تاع ولادنا وين داروها، c'est tout ce qu'on demande، هذا ما كان. وانت يا مدام حماشي؟ انا مدام حماشي نهضر، انا اليوم نهضر الحقيقة تاع الصح، كل يوم نهضروا يعني. شوف، حنايا دارونا هادو تاع التعويض، احنا ما قبلناهمش التعويض تاع ولادنا، ما على بالناش ماتوا ولا حيوا. يقولوا لنا ماتوا ولادكم كيما حنا كيما الناس. لازم يوريك القبر، يقولوا انا يورونا القبر، يورونا ولادنا ماتوا ولا حيين. حنا هذا اللي نحوسو هذه الحقيقة. ماشي نروح انا نسني على وليدي، ما على بالي مات، ما على بالي دفنتو، ما على بالي وراه، نروح نسني عليه بالمخفيه ونزيد شهادة الزور على داري، ماشي محروقة في الدنيا ونزيد في الاخيرة. انا هذا الشيء ما نقبلهاش. هذه هي مدام روميلي. انا نحب الحقيقة تاع وليدي، داوه من الدار، داوه بين ولادو، شملاف داوه بين ولادو، خلى ولادو دشيشه. ماذا بيا باش ولادو يعرفوا باباهم حي ولا ميت. رفدوه من الدار في 97 كما قال تاع زمان. وصلنا الحقيقة، رفدوه من كواطهم، رفدوه. voilà، يعطيني الحقيقة تاع وليدي. بالشهود، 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 ماشي.